l'Étoile اليوم كان يطمح في اكثر من نقطة محمد. الغالب اليوم ما حبتناش الكوره، نجم نقولوا كنا خير من l'adversaire في ال terrain. ان شاء الله الماتش الجاي نربحوه ونرجعوا البسمة لجمهورنا ان شاء الله. اللي صار في الفوق اثر عليكم شوية؟ والله مش برشا، حبينا نرجعوا نفرحوهم. على غالب ما نجمناش نفرحوهم اليوم، ان شاء الله المرة الجاية نربحوا la Coupe africaine ونرجعوا لهم البسمة. حبيتوا تعرقلوا l'Espérance على ال championnat محمد، تعرفوا ال rivalité كبيرة بين l'Espérance و l'Étoile. لا، احنا حبينا نربحوا ماتشونا، معناها نلعبوا على troisième place، هي تلعب على ال championnat، ربي معاها، ما احنا نحبوا معناها نمشيو troisième باش نمشيو للكاف ان شاء الله.